شو باش نكونوا واضحين، هي عيشتنا زينة، اما كي تزيد توزوزها شوية باش نعملوا من ابن les recettes اللي تخلقوا في العالم، كروفيت معمولة بالقطايف ومعاها sauce asiatique موزوزه à la tunisienne. تتبعني وتفرج. ال recette هذه يلزمنا نشريو كعبات كروفيت، شوية قطايف يتباعوا راهو marché central عند اللي يبيعوا دبش اللبنانيين القطايف، هكا هاو فص عظمه، شوية فاح، كمون، ملح، فلفل اكحل. كملنا توا لفينا الكروفيت الكل بالقطايف، هذوما توا يمشيو للفريجيدير يقعدوا ربيع ساعة. le temps اللي احنا عملنا صوص، أول حاجة باش ناخذوا الهريسة نتاع زينة، 4 مغارف قهوة باهيين، باش نزيدو زيت زيتونة ونزيدو عليها شوية زيت maïs، sauce soja، 3 مغارف عسل، واخر ingrédient jus نتاع كعبة قارص تبدا راوية مليح. هذا توا باش نضربوه بال fouet بالكدا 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 والصوص حضرت. زينة عيشتنا زينة.